السلام عليكم خوتي المتابعين المتبعات، كما كنوعدكم ديما بالجديد جبنا لكم واحد الحمام خفيف ظريف. هذا الحمام غنعاودوه بالكامل، غنزولو هذا الزليج هذا القديم وغادي نديرو واحد الزليج ديال المترو 20 على 60. كما كتلاحظوا معنا كانت تما روميات، تما عندنا دوش وتما عندنا واحد لافابو. هذاك الزليج كامل غنزولوه. من بعد من قشرنا داك الحمام كامل، دابا بقينا كنبوزيو هذاك الزليج ديال المتر 20 على 60. كما كتلاحظوا معايا جاي على شكل رخام. ها نتوما من بعد ما لصقناه، هذا هو الحمام ديالنا. شوف كي كان، شوف كي ولا دابا، شوف les niches درناهم تما مع داك، درناهم في ال noir مع داك la bande درناها على شكل L، جاية حتى هي في ال noir. هذيك ال extracteur حتى هي صوبناها في الكحل، و حتى الطواليت درناها في الكحل. بالنسبة للطفافي درناهم في الكحل، وهذاك ال vasque داك lavabo mobilé حتى هو فيه الكحل والبيض، فيه مجيرات احسن من داك لافابو العادي. شوف les niches كي شاعلين. الخدمة ديال ال plafond صوبناها douche encastrée وصوبنا له القبص.